السلام عليكم الإخوان، كنرحب بكم من جديد في فيديو جديد. اليوم معنا إن شاء الله هاتف من نوع اوبو F3. المشكل ديال الهاتف هو أنه غادي نبدلو ليه إن شاء الله لافيشور كما غادي تشوفوا في الفيديو. وكنشكر كاع الناس اللي كيتفاعلوا مع الفيديوهات اللي كنوضع في القناة، ونخليكم مع الفيديو فرجة ممتعة.